من وقت للتاني بنحب نجدد وننوع ونعمل مشروبات تحفة جدا. نوع المشروب اللي معايا النهاردة ميكس من كل حاجة، حاجة كده قنبلة جدا جدا. هنعمله النهاردة بمنتهى السهولة: زبادو الفاكهة بالايس كريم، او زبادو الفاكهة ليه كذا اسم جميل كده. هنعمله في منتهى الجمال. بس طبعا لو لسه اول مره بتشوفيني، انا اسمي ريم ودي قناتي. ما تنسيش طبعا تعملي لايك وشير وسبسكرايب، اعملي اشتراك في القناه عشان يوصلك كل الاشعارات بتاعه الفيديوهات. يلا نبدا الحلقه. البسيطه اللي انا محتاجاها عشان اعمل المشروب الجميل ده، الحاجات البسيطه السهله اللي قدامنا دي: عندي هنا صباعين من الموز، تمام، او ثمرتين من الموز. عندي 5 حبات من الفراولة، وغسلاهم كويس جدا جدا عشان بيبقى فيهم تراب، وما ينفعش ان احنا نستخدمهم على طول، لازم اتأكد من نظافتهم. عندي طبعا بولة من الايس كريم، اي نوع بتحبيه طبعا. عندي هنا مانجا وكمان شوكولاتة. عندي كوبايتين من اللبن مغلي ومبردينه، لازم أن يبقى مغلي كويس، وبعد كده يبقى ساقع شوية كده على الرخامة، نسيبه 5 دقايق. عندي كمية السكر حسب الرغبة، عايزة تزوديها او تقلليها زي ما تحبي جدا. كل اللي انا هعمله هنشتغل في الخلاط بمنتهى السهولة. هننزل اول حاجة بكوبايتين من الحليب، عليهم كمان 4 حبات من الفراولة او 5 المتوفر عندك. وانا بحطها سليمة، ومفيش مشكلة لو قطعتيها او حطيتيها زي ما هي، بتبقى كل ده بيتفرم طبعا، وبتبقى في منتهى الجمال. بعد كده هنحط كمية السكر بتاعتنا، حوالي 4 معالق او 3 معالق. وهنحط بعد كده الموز بتاعنا، ثمرة واحدة من الموز او 2. الكميات طبعا بتاعتك، لو عايزة تزوديها او تقلليها مفيش اي مشكلة. هنكسره كده بس بايدينا، مش بالسكينة ولا حاجة، بيبقى في منتهى الجمال. تمام. وهنحط طبعا الايس كريم بتاعنا، بولة حلوة كده او معلقة كبيرة كبيرة من الايس كريم الفراولة المانجا، تمام. وهنخلي البولة دي للتزيين، وهوريكي هتبقى جميلة جدا على وشها. كل اللي انا هعمله هقفل الخلاط وهطحن الكلام ده كله 3 دقايق بس، او دقيقتين كده، لحد ما الاقي الميكس كله اتخلط مع بعضه، وهنشوفه وهنقدمه. وده شكل الزبادو بتاعنا بعد ما خلصناه وضربناه كده في الخلاط. القوام بتاعه تحفة جدا، وريحته وطعمه مفيش احسن من كده. تعالي بقى نقدمه ونشوفه. هنصب كده المشروب الجميل بتاعنا في الكاسات، القوام بتاعه تحفة جدا. عارفين طبعا المشروب ده في الكافيهات بيبقى اسعاره غالية كتير، فاحنا عاملينه في البيت بمقادير سهلة وبسيطة، وغير كده كمان مغذية جدا جدا للأطفال وكمان للكبار. فحاجة كده، فحاجة طعمها لذيذ، مفيش منها أي قلق خالص. هنبتدي ان احنا نزين بس حاجة بسيطة كده على وش الكاسات، نعمل 3 فتحات كده، ونعمل الفراولاية بالطريقة ديت، ونحطها كده تدي شكل كده. هنكرر برضو نفس الكلام مع الفراولاية ديت، ممكن نحطها كده. تحفة جدا. دول مشروبين كده حلوين قوي سهلين. ممكن نحط كمان بولة كده صغيرة من الايس كريم اللي هو الشوكولاتة لو عايزين طبعا، دي اختياري. ناخد حاجة صغيرة كده بس على الوش، بس لو مش حابينها مش مهم.
تمام بالطريقة ديت. وعملنا كده احلى مشروب في 3 دقايق، سهل وسريع وخفيف، مكوناته كلها في البيت، اقتصادية ومغذية وهايلة جدا جدا. ما تنسيش طبعا لايك وشير وسبسكرايب، فعلي زر الجرس، تعملي اشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد.